خروجنا في هذا اليوم العظيم واستجابة لقول الله سبحانه وتعالى وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر. خرجنا في هذا اليوم العظيم لنقول للعدو الأمريكي، نقول له مهما دمرت ومهما قصفت ومهما ارتكبت من المجازر بحق شعب الإيمان والحكمة والله لن تثنينا، والله لا يزيدنا هذا إلا صبرا وصمودا ووفاء في إسناد القضية الفلسطينية وفي وقوفنا إلى جانب إخواننا في غزة. الموت لإسرائيل، اللعنة عليها، النصر لإسرائيل.